أنا بحب. سبحان الله. شفت البرق عكس. سبحان من سبح الرعد بحمده. ما شاء الله ما شاء الله. كبس يا اخوان، كبس كبس كبس. بكرة الفطر. شو لعب حياة، لشته حياة. سبحان الله، حتى العشب قلب اخضر اخضر يا اخوان، حتى العشب قلب اخضر اخضر. اي روحي روحي روحي. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. كبسة من الآخر، كبسة أو مقلوبة. شغلة لايقة. هذا الآن مباشر يا أخوان بنص الليل. سبحان من سبح الرعد بحمده. سبحان من سبح الرعد بحمده. ورعود، رعود تبرق وترعد مع هالمسويات. الآن منتصف الليل. استوديو ابو احمد هناك مش مبين، غاد ورا التفاحة. استوديو ابو احمد اللايق. والله اللي لشته لايق، لا تقول ليش. اسمع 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 صوت المي وصوت لشته اللايق، خاصة لما تشد. يا سلام. انزلي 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 انزلي. لشته لايق صحيح. شوف شلون المي بتنزل عن التفاح، شغلة بتفرفح الواحد الصحيح، شغلة بتبسط. يعني الشتاء جميل، الشتاء دائما جميل. والمنظر هيك هو ينزل عن الورق، شوف شلون. يا سلام. خليني اقرب لك، اطلع بالشتاء. انا بدي اطلع بالشتاء عشانك. شايف نزلت. ويلي ويلي. خلينا اتبلل مش مشكلة لعيونك. شوف لي هالمنظر، شوف شوف على الورق شلون. هذا منظر بحبه اني. بدك تقول عني مش عارف شو اقول، اما اني بحب. سبحان الله. شفت البرق عكس. سبحان من سبح الرعد بحمده. سبحان من سبح الرعد بحمده. سبحان الله. بس صوت الرعد مخيف يا اخي، بس ايش منظر جميل. انا بحب الشتاء وبطلع يعني بقف بالشتاء كمان. شو رايك؟ دائما اذا بشوف فيديوهاتي دائما بتلاقيني بالشتاء تحت المية. ايش ابو احمد؟ ابو احمد شغلاته غريبة. في ناس كثير بحبوا يطلعوا على يعني يقفوا تحت المي زي حالاتي. شغلة لايقة. يلا بدنا نفوت خلاص، بكفي.